تخيل معايا الساعة قربت من نص الليل في بيت هادي. الأنوار مطفية والتلج بيغطي كل حاجة بره. جوه البيت ده أم بتجهز ولادها للنوم، وهي متخيلة إن بكرة هيكون يوم عادي، لكن اللي حصل بعدها بساعات هيتحول لواحدة من أغرب قضايا الاختفاء في التاريخ. الزوج رجع ومعاه الطفلين، لكن الأم اختفت. مفيش آثار اقتحام ومفيش صراخ سمعوا الجيران. مفيش جثة ولا حتى دليل واحد يثبت إنها خرجت من البيت. وكل ما الشرطة كانت تقرب من الحقيقة كانت تكتشف سر أخطر من اللي قبله. النهاردة هنتكلم عن قضية حقيقية، قضية لحد النهاردة في ناس مؤمنة إن أسرارها كلها لسه ما اتكشفتش. السلام عليكم، أنا عاطف نبيل. لو لسه أول مرة تشوفني اعمل لايك واشتراك في القناة ويلا بينا نسمع القصة. كان يوم 6 ديسمبر سنة 2009، والبرد في ولاية يوتا الأمريكية كان قاسي جدا. الشوارع اتغطت بالتلج والناس قفلت على نفسها البيوت بدري. في بيت صغير في مدينة ويست فالي كانت سوزان بتحاول تقضي يومها بشكل طبيعي، أم لطفلين صغيرين، وكانت حياتهم من بره شكلها هادي ومستقر. وجوزها جوش كان موجود في البيت، وهو كمان. الجيران كانوا شايفينهم أسرة عادية، لكن محدش كان يعرف إن الخلافات بينهم بقت تزيد يوم بعد يوم. في الليلة دي وبعد ما الوقت اتأخر، قال جوش إنه خد الطفلين وخرج يخيم في عز البرد في نص الليل. الكلام ده استغربه أي حد سمعه. مين يطلع بطفلين صغيرين في رحلة تخييم والدنيا تلج والساعة قربت على نص الليل؟ لكن الصدمة الأكبر كانت تاني يوم. سوزان ما راحتش شغلها، وده كان غريب جدا. اتصلوا بيها ومفيش رد. كلموا جوزها، رد بهدوء وقال إنه لسه راجع من التخييم ومستغرب إنها مش موجودة. بدأ القلق يزيد. الجيران راحوا البيت، العربية لسه موجودة، وشنطة سوزان موجودة، وموبايلها كمان موجود، والمحفظة في مكانها. كل حاجة بتقول إنها ما كانتش ناوية تسيب البيت، لكن هي نفسها اختفت. لما الشرطة دخلت البيت حسوا إن في حاجة مش طبيعية. مفيش آثار عنف واضحة، لكن في تفاصيل صغيرة كل واحدة لوحدها شكلها عادي، ولما تتحط جنب بعض تبدأ ترسم صورة مرعبة. كان واضح جدا إن القضية دي مش هتكون مجرد بلاغ اختفاء، كانت بداية لغز هيشتغل عليه المحققين سنين طويلة. لكن اللي محدش كان يعرفه إن أول شخص هيقود الشرطة للحقيقة ما كانش محقق ولا شاهد، بل طفل صغير قال جملة واحدة قلبت القضية كلها. مع أول ضوء للشمس بدأ رجال الشرطة يفحصوا البيت، وكل غرفة كانت شكلها طبيعي، أو على الأقل ده اللي كان باين. لكن المحققين اتعودوا إن الجرائم الكبيرة أوقات بتستخبى ورا أبسط التفاصيل. لقوا الموبايل بتاع سوزان على منضدة في البيت، ومحفظتها كمان في مكانها، والجاكيت الشتوي لسه متعلق جنب الباب. حتى مفاتيح العربية ما اتحركتش. المحقق المسؤول وقف يبص للحاجات دي وقال لزميله لو كانت خرجت بإرادتها كانت هتسيب كل ده ليه؟ في الوقت ده كان جوزها جوش قاعد يتكلم بهدوء شديد. قال إنه قرر فجأة ياخد عياله في رحلة تخييم بعد منتصف الليل. المحققين استغربوا. واحد منهم سأله يعني خرجت بالأطفال الساعة دي والدنيا تلج؟ رد جوزها من غير ما يتردد أيوة، حسيت إنهم محتاجين يغيروا جو. الإجابة كانت غريبة، لكن مفيش دليل يثبت إنها كذب. بدأوا يسألوه عن سوزان. قال إنه لما خرج كانت نايمة، ولما رجع الصبح اختفت. الرواية كانت بسيطة، لكن كل دقيقة كانت بتعدي كانت بتخليها أصعب في التصديق. بعد ساعات بدأت الشرطة تكلم الناس اللي حواليهم. زملاء سوزان في الشغل أكدوا إنها كانت متوترة في الأيام الأخيرة، لكن محدش توقع إنها تختفي بالشكل ده. واحدة من أصدقائها قالت كانت دايما تقول لو حصل لي حاجة بصوا كويس على أقرب الناس ليا. وابتدوا يراجعوا حياة الزوجين بالتفصيل، المكالمات والحسابات البنكية والكمبيوتر.
كل حاجة. وفي أثناء التفتيش واحد من الضباط لاحظ إن جوزها مش باين عليه أي علامات قلق، لا بيسأل عن زوجته ولا بيشارك في البحث عنها. كان هادي بشكل يلفت الانتباه. وفي الوقت اللي الشرطة كانت بتحاول تفهم إيه اللي حصل، كان الطفل الأكبر اسمه تشارلي بيلعب مع إحدى الأخصائيات الاجتماعية، وفجأة قال جملة قصيرة جدا، جملة خرجت بعفوية الطفل لكنها خلت كل اللي في الغرفة يسكت. الأخصائية كتبت الجملة فورا، ولما سألت الطفل ولما رجعته كانت ماما موجودة، هز راسه بالنفي، وبعدها رجع يلعب كأن مفيش أي حاجة حصلت. بالنسبة لأي شخص دي مجرد كلمات طفل، لكن بالنسبة للمحققين كانت أول خيط حقيقي في القضية. ومن اللحظة دي بدأت الشكوك تدور حول شخص واحد فقط، هو جوزها. لكن المفاجأة اللي كانت مستنياهم بعد ما راجعوا الكمبيوتر الشخصي كانت أخطر بكتير مما توقعوا. بعد شهادة الطفل قرر فريق التحقيق إنه ما يكتفيش بالأقوال، ولازم يفتش حياة جوزها بالتفصيل. الشرطة حصلت على إذن بفحص أجهزة الكمبيوترات والكاميرات وكل الملفات الموجودة داخل البيت. وفي البداية مفيش حاجة كانت واضحة، صور عائلية وملفات شغل ورسائل عادية. لكن كل ما المحققين غاصوا أكتر بدأوا يكتشفوا إن حياة الأسرة من الداخل كانت مختلفة تماما عن الصور الهادية اللي كانت الجيران شايفاها. اتضح إن العلاقة بين سوزان وجوزها كانت متوترة منذ فترة. كانت في اختلافات متكررة حوالين المال وطريقة إدارة البيت ومستقبل الأطفال. وبكلام الأشخاص المقربين منها كانت سوزان بدأت تخاف من تصرفات جوزها، وكانت بتوثق بعض المخاوف في رسائل ومذكرات شخصية، لأنها كانت بتحس إن حياتها الزوجية بتنهار. كل ده ما كانش دليل على وقوع الجريمة. في الوقت نفسه بدأ فريق تاني يراجع تحركات جوزها في الليلة اللي قال إنه خرج فيها للتخييم. الرواية كانت بسيطة، لكن حاولوا يطبقوها مع الوقت والأماكن. ظهرت أسئلة جديدة: ليه يخرج في عز الليل؟ وليه يختار يوم الجو فيه قارس والسلوك كتيرة؟ وليه محدش تقريبا شافه أثناء الرحلة؟ وبينما التحقيق مستمر بدأت وسائل الإعلام تتكلم عن القضية، وتحولت قصة سوزن لحديث الناس. لكن وسط كل الضجة دي ظهر شخص من عائلة جوزها جذب انتباه المحققين بسبب تصرفاته الغريبة. كان والده ستيف. في البداية اعتقد الجميع إنه مجرد أب بيدافع عن ابنه، لكن مع مرور الوقت بدأت تظهر أمور غريبة خلت الشرطة توسع دايرة التحقيق، ليس لأنهم وجدوا دليل على اختفاء سوزن، بل لأن سلوكياته وتصرفاته أثارت تساؤلات جديدة. وهنا أدرك المحققون إن القضية أعد مما كانوا يتخيلوا. ما عادتش مجرد زوجة مفقودة، بل شبكة من الأسرار العائلية، وكل سر بيقود إلى سر أكبر. مر على اختفاء سوزن أيام ثم أسابيع، ورغم حملات البحث الواسعة لم يظهر لها أي أثر. لكن المحققين كانوا مقتنعين إن الحقيقة ما زالت موجودة داخل البيت أو في الدايرة الأقرب للعيلة. قرروا العودة للمنزل مرة تانية. المرة دي ما كانوش بيدوروا على آثار واضحة، كانوا بيدوروا على أي تفصيلة صغيرة اتفوتت من أول تفتيش. بدأ خبراء الأدلة الجنائية يفحصوا الأرضيات والسجاد والأبواب وحتى أماكن تنظيف المنزل، ولاحظ أحدهم إن في جزء من السجادة شكله مختلف عن باقي الأرضية، كأنه اتنضف بعناية أكبر من المعتاد. الاختبار ما أثبتتش وجود دليل حاسم، لكنه أثار الشكوك. في نفس الوقت راجع المحققون مشتريات جوش في الأيام اللي سبقت اختفاء سوزان، ووجدوا إنه اشترى بعض الأدوات قبل الحادثة بفترة قصيرة. الأدوات دي في حد ذاتها مش جريمة، لكنها خلت المحققين يطرحوا سؤال مهم: هل كانت مجرد مشتريات عادية ولا جزء من خطة أكبر؟ الصحافة كانت كل يوم بتنشر خبر جديد، وصور سوزن بقت في كل مكان. الجيران بدأوا يتكلموا. واحد قال إنه شاف عربية جوزها متحركة في وقت متأخر جدا من الليل، لكن مفيش شهادة كانت كافية لوحدها، كلها مجرد قطع صغيرة من صور ناقصة.
في وسط الضغط الإعلامي ظهر جوزها في مقابلات تلفزيونية، كان بيتكلم بهدوء ويقول إنه بيتمنى ترجع زوجته، لكن المحققين لاحظوا إنه كان يتجنب الإجابة المباشرة على بعض الأسئلة. ولما اتسأل عن سبب رحلة التخييم في نص الليل كرر نفس الرواية تقريبا من غير أي تفاصيل جديدة، وده زود الشكوك بدل ما يخففها. مع استمرار التحقيق بدأ فريق الشرطة يراجع كل اللي يتعلق بعائلة جوش، مش هو بس، كل مكالمة وكل رسالة وكل شخص كان قريب من الأسرة، لأنهم كانوا مؤمنين إن الحقيقة مش هتظهر من دليل واحد، لكن من ربط عشرات التفاصيل الصغيرة ببعض. وفي نهاية أحد الأيام دخل أحد المحققين المكتب وهو ماسك ملف جديد، وقال لزمايله: أعتقد لازم نبص على ده حالا. كان الملف متعلق بشخص ما كانش في دايرة الشبهات من البداية، لكنه هيغير مسار القضية بالكامل، والشخص ده كان والد جوش. وأثناء مراجعة أغراض ستيف ظهرت مواد شخصية وتسجيلات دفعت الشرطة لتوسيع التحقيق حواليه. المواد دي ما كانتش دليل على اختفاء سوزان، لكنها أثارت قلق المحققين بشأن طبيعة العلاقة داخل الأسرة، وادت لهم صورة أكثر تعقيد عن البيئة اللي كانت عايشة فيها سوزان. ومع مرور الشهور القضية ما عادتش مجرد تحقيق في اختفاء، بقت معركة طويلة بين المحققين اللي بيحاولوا يجمعوا الأدلة، وبين الوقت اللي كان يخلي الوصول للحقيقة صعب. أما الطفلين فكانوا عايشين بعيد عن والدهم لفترة تحت متابعة الجهات المختصة، ومنتظرين اللي هتكشفوا التحقيقات. ورغم إن القضية كانت بتصدر الأخبار، ولكن النهاية ما كانتش قربت، بل على العكس، كانت الأحداث بتتجه لمنعطف أكثر مأساوية هيخلي اسم القضية يتذكر لسنوات طويلة. وبعد سنتين، رغم آلاف الساعات التحقيق وعمليات البحث وتحليل الأدلة، لم يتم العثور على سوزان. ومع استمرار القضية أصدرت الجهات المختصة قرار بيتعلق بحضانة الأطفال، لأن التحقيقات كانت لسه مستمرة، وكان هناك مخاوف بتتعلق بسلامتهم. وفي أحد الأيام الزيارة المتكررة اصطحبت موظفة من خدمة حماية الأطفال الطفلين لمنزل جوش كما كان مقرر في البداية. بدأ كل شيء طبيعي، نزل الأطفال من السيارة واتجهوا ناحية باب البيت، لكن اللي حصل بعد كده غير مجرى القضية. الطفلين نزلوا من العربية وتوجهوا للمنزل، وبعد كده أبوهم خدهم جوه البيت وقفل الباب من الداخل، وما سمحش لموظفة الرعاية بالدخول. حاولت التواصل معه وطلبت المساعدة لما عرفت إن الموقف غير طبيعي. بعد كده بوقت قصير حصل انفجار وحريق داخل المنزل. جت فرق الطوارئ للمنزل، لكن الحريق انتشر بسرعة. كانت الصدمة هائلة. في لحظة واحدة فقد المحققون الشخص اللي كان يملك الإجابات الأقرب للي حصل ليلة اختفاء سوزان، وفقد الطفلين أيضا اللي كانوا عايشين مع والدتهم قبل اختفائها. وقف واحد من المحققين أمام المنزل المحروق وقال: كان عندنا أسئلة كتير، والنهاردة معظمها بقى من الصعب جدا نلاقي له إجابات، لكن القضية اتقفلت بالمعنى الحقيقي، لكنها أصبحت أكثر تعقيدا من أي وقت حصل قبل كده. واختفاء سوزان فضل متعلق لحد دلوقتي